جريدة النشرة. اذا ثلاثية في الانفاس الاخيرة تمنح فوز للضيوف ب 67 مقابل 56. I believe we played a good game. Towards the end, it got a little trippy, but we were able to pull through. Proud of my team, proud of what we were able to do. And we'll see them again on Sunday. كنظن انه اولا المقابلة ما كناش فيها جيدين بالمستوى اللي المفروض اننا خصنا نكونوا فيه. كانوا مجموعة ديال الاخطاء، كانت قلة تركيز بواحد الشكل اللي هو اللي ما معتادينوش، ولكن كنظن انه هذه مقابله اللي غادي تعطينا اشنو الحوايج اللي خصنا نصلحوها، اشنو الحوايج اللي خصنا نشتغلوا عليها. اللي كيهم في هذه الاقصائيات ديال كاس العرش هو انك تقلب انك تاهل المرحلة المقبلة اللي هي النهاية. هذا هو اللي اهم، اللي مهم في هذه اللحظة هذه. كاين مجموعة ديال الاشياء اللي خصنا نشتغلوا عليها الا كنا بغينا نرفعوا من المستوى ديالنا ونكونوا بالمستوى اللي معهود علينا. كنهني في المناسبة فريق اتحاد طنجه على المردود ديالو، على القتالية ديالو. مقابله كانت شيقة استمتعوا بها الجمهور الحاضر. كتنتظرنا مقابله ديال الاياب، خصنا ناخذوها بالجديه اللازمة باش اننا ان شاء الله نلقاو راسنا في المباراة النهائية. السلام عليكم، الاسم ديالي نور هدى العنبر، لاعبة الكوكب المراكشي. الحمد لله، حققنا انجاز زوين باش اننا غلبنا الاتحاد طنجه الخصم ديالنا، وفي الربع الاخير كانوا هما رابحيننا، يعني تغلبوا علينا واحد شويه، ولكن حاولنا نجمعوا راسنا والاخطاء اللي درناهم باش انهم جابونا في ال score ما نعاودوهمش. والحمد لله اننا بالروح الرياضية ديالنا اللي كنتقاتلوا عليها حققنا انجاز زوين وربحنا، وكنتمناو ان شاء الله نفس الحاجة في ال retour ونكونوا شي نقاط اللي شوية طالعه. السلام عليكم، سميتي مليكة قطاي، لاعبة اتحاد الطنجاوي. صراحة الماتش كان الحمد لله قدرنا نشدو معاهم شوية في l'écart، واخا هما راه فرقه الصراحة اللي ما سهلاش باش نلعبوا ضدها وعندهم des étrangers، وحنايا بهذا l'effectif هذا يعني راه زعما راه حاجة حنا فخورين بهذا الشيء اللي وصلنا ليه، حيت ما كناش كنضمنوا ان نوصلوا لهاد ال demi-finale. وكنعاود نقولها la première fois اللي شي équipe من première division كتوصل ال demi-finale نتاع la coupe، وحنا فخورين بهذا الشيء اللي وصلنا ليه، والحمد لله يكون خير. مازال عندنا retour معاهم في مراكش، وان شاء الله نتمناو غير الخير، وراه ماشي شي écart بزاف. المهم حنايا نمشيو نديروا اللي علينا وكامل على الله. بالنسبة للتراجع ديالنا هو العيا وشوية التركيز اللي ما ركزناش مزيان. ومهم حنا بالنسبة لينا كان بالنسبة لينا قدمنا مباراة اللي زوينه. انا كنشكر البنات كاملين، كنشكر ال coach ديالنا اللي جيرينا هذا النهار ولا ال coach مصطفى الخلفي، كنشكرهم كاملين، الرئيس، كاع اللي كيشجعنا صراحة في اتحاد طنجه، شكرا لهم بزاف. وبالنسبة لينا حنايا راه وصلنا لواحد l'objectif اللي واعر بزاف. اول مرة كتوصل له واحد الفرقة اللي في première division كتوصل له، الحمد لله. تنشكرو كي قلت لك كلشي، وتنشكروا الجمهور اللي الصراحة كيشجعنا بزاف. شكرا بزاف، كنتمناو ديما تجيو تشجعونا وتساندونا، وشكرا اتحاد طنجه، شكرا بزاف، شكرا. جريدة النشرة.